قرية منعزلة في ولاية ألاسكا الأمريكية، انتشرت فيها قصص وحوادث غريبة عن وجود حيوان ضخم اللي بسببه كل سكان القرية هجروها. موضوع النهاردة هو الوحش الأسطوري صاحب القدم الكبيرة أو البيج فوت. قرية بورتولوك تقع في أقصى جنوب ألاسكا. القرية دي أول مرة اكتشفت على إيد قبطان البحرية البريطاني ناسيونال بورتولوك سنة 1786. القرية دي موقعها مناسب للسكن، خصوصا إن خليج بورتولوك والأنهار اللي حوالين القرية فيها كمية كبيرة من أسماك السلمون، عشان كده اتعمل فيها مصنع لتعليب أسماك السلمون. لكن مع بداية سنة 1905 ابتدى يشتكي سكانها والعمال فيها من وجود حيوان ضخم بيهاجم مخيماتهم بالليل. وأول حادثة حصلت كانت سنة 1931 لما تم العثور على حطاب مقتول بضربة واحدة قضت عليه، وكل اللي شاف الجثة قال إن أكيد الضربة دي مش من فعل بشر، عشان وقتها يبدأ الرعب الحقيقي في قرية بورتولوك. خصوصا إن بعدها مجموعة من صيادين الغزلان البرية لقوا آثار أقدام عملاقة وصل حجم الواحدة ل 46 سنتي. ده غير واحد من سكان القرية ادعى إنه شاف راجل ضخم بيغطيه الشعر وبيقوم بكسر الآلات المستخدمة في تعليب السلمون. ده غير الراجل اللي اتضرب بجذع شجرة اللي بسببها توفى. والمرعب إن الناس لقت جذع الشجرة قريب من الضحية وعليها دمه، عشان بعدها سنة 1942 تبتدي عمليات هجرة سكان قرية بورتولوك بسبب خوفهم على أطفالهم. ويقال إن آخر شخص مشي من القرية كان موظف مكتب البريد سنة 1951. ولحد دلوقتي في ناس مش مصدقة وجود الكائن ده، وبتقول ممكن يكون دب أو ذئب، ولكن طريقة القتل وتقطيع الجثث من غير أكلها مش من طبيعة أي حيوان عرفه الإنسان. ولحد دلوقتي مفيش أي دليل حقيقي على وجود صاحب القدم الكبيرة غير ادعاءات سكان القرية وفيديوهات وثائقية على قناة ديسكفري بلس وترافل شانل. فقول لي، هل أنت شايف إن وجود الكائن ده حقيقي، خصوصا إن الإنسان ما اكتشفش كل الكائنات الحية على الأرض، ولا هو مجرد أسطورة؟ بس كده، متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. سلام.